السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوان حياكم الله، عدنا إليكم من جديد في هذا الدرس إن شاء الله بالخصوص دياغنوستيك اللانش. إذا كنسمعوا هذا الصوت، هذا الصوت ديال الراديو، بوست راديو. يعني أنت غيرتي الراديو، غيرتي البيسي، غيرتي شي حاجة في الطوموبيل، ممكن لأن ملي كتغير البيسي ولا الراديو غيوقع لك هذا المشكل هذا. يعني ضروري خصك دير الكوداج. الطريقه ديال الكوداج بالنسبه للبي اس ا. غادي ندوزو البارتي ديال اوروبيان. غنمشيو دابا اللي حاليا الطوموبيل اللي كتواجد عندي هي السي 4 بيكاسو. غادي ندخلوا لها بسم الله. غندخلوا، غنختاروا فرونسي ولا لونجلي، يا اللغه اللي عارف انت كتختارها. نمشيو ريشيرش اوتوماتيك، ريشيرش مانيوال. في الكوداج كنفضل تدخل مانيوال، ولكن الانسان اللي كيكون مبتدئ ضروري يعمل اوتوماتيك. دخلنا دابا سي 4 بيكاسو. اوكي، عطاتني نيميرو الشاسي، عطاتني كلشي، عطاتني الرقم ديال الموتور. اذا غندوزو نختارو سيليكسيوني سيستيم، نمشيو راديو، بوست راديو، نقلبوا على بوست راديو، اوتو راديو. ها هو اوتو راديو، حيت هو اللي عندنا فيه مشكل. غنقلبوا باش نديرو حنا الكوداج للراديو. علاش خصنا نديرو نيميرو الشاسي اللي في البي سي نديروه للراديو، يعني نيميرو الشاسي ديال الطوموبيل نديروه في الراديو. اذا ندوزو بارتيكولاريتي باش نشوفو الكوداج. باك ريباراسيون تيليكوداج مانيوال، كونفيغراسيون راديو، كونفيغراسيون لونتيرن. اذا كونفيغراسيون راديو، هنا نشوفو واش كيتواجد الرقم الشاسي. هنا ما كاينش الرقم الشاسي، يعني هنا انا عندي اباري لانش ولكن ما قدرتش نكودي هاد السي 4 بيكاسو اللي هي الموديل ديالها 2008. يعني ما قدرتش نكوديها، ما يمكنش، لان الا كانت عندك ليكسبيريونس غتكوديها، والاكسبيريونس هي هادي، كتبقى تتعلم حاجه بحاجه. دابا حنا عندنا سيتروين مثلا ما دخلتش للكوداج، انا غنخرج ندخل بالبيجو، نفس البرانسيب، نفس المنظومات، يعني ما كاين حتى شي مشكل. راه بحال السيتروين، بحال البيجو كيف. اذا ندوزو نمشيو للبيجو، ندخلوا لها، ندخلوا فرونسي، ونحاولوا نختاروا مانيوال احسن ولا كاع اوتوماتيك. وغنشوفوا غنعملوا ريشيرش اوتوماتيك مثلا، ريشيرش اوتوماتيك باش يقرا لي الشاسي، الشاسي اوتوماتيك ويطلع الموتور. اذا ريشيرش اوتوماتيك تاتني اكزاكت نيمير الشاسي، كتقول لي راه الطوموبيل ماشي هي. خصني سيليكسيوني لان دخلت بيجو، غندخل بارتيكولي غندخلون 308 هي شبه بيكاسو. اذا ندخلون هذه البارتي اللي هي من 2010 حتى 2014. ندوزو اوكي، النمره الشاسي قراتها اوكي وي، كتاكد بان هي هذيك. غنعملو دياغنوستيك. غادي نمشيو سيليكسيوني سيستيم، غادي ندوزو بارتي ديال اوديو راديو. هاهي كومونيكاسيون اوديو راديو، اوتو راديو هاهي دخلت اوكي. اوتو راديو ار دي 45 ار دي 43، يعني هنا كيخيرك، يعني كيقول لك واش هذا ولا هذا. اذا انا ما عنديش هاد ار دي 45 ار دي 43، عندي اوتو راديو من نوع اخر اوتر. غادي نعملو الكوداج، هي بارتيكولاريتي غندخلو لها، غندخلو تيليكوداج، غندخلو كونفيغراسيون دي زوبسيون، كونفيغراسيون اوتو راديو، كونفيغراسيون سورتي دونطري. غندخلو حنا كونفيغراسيون اوتو راديو. ها هنا شكل اخر، هنا جبرنا نمره الشاسي، يعني ملي دخلنا ب 308 لقينا النمره الشاسي. ها انت صبحتي غتخدم هاد البوست راديو، كنتي غتقول للسيد والو ما تخش الكوداج، دابا حاليا غتخدم. علاش؟ لان خدمتي بالبيجو. غندخلو موديفيكاسيون، ندخلو كود فين، غادي نعملو الكود فين اللي في النيميرو الشاسي ولا اللي في النيميرو ديال البي اس اي.
نحاولوا باش نشوفوها. اف اف ست دي مينيسكيل ماجيسكيل، ديما اعتمدوا على الماجيسكيل. اف ست وري شنو ويت ياك. اذا هنا عملنا نيميرو الشاسي ديال الطوموبيل. اوكي دخلنا نيميرو الشاسي، ولكن غادي نرجعو غادي نجبر نمرة الشاسي تما تقيدت، نشوفوها الصحيحة هي هاديك، هي نمرة الشاسي صافي هي هاديك. غادي ندوزو للبارتي ديال بروغراماسيون، غنكليكيو على بروغراماسيون، ها هي سكتات تيليكوداج ايفاكتيفي، هاي دازت. ها انت كنتي ما غتخدمش كوداج ديال الراديو وليتي خدام باش انتقلتي من السيتروين للبيجو، وكذلك ملي وقع لك مشكل في البيجو عاود انتقل للسيتروين. وبالله التوفيق، الى الدرس اللاحق ان شاء الله.